مكتوبتلك تبعث طالب ومقسومتلك تبقى بتيمي في درعي الثالث كني بخوتي يعني منوك وانت طبيبي الى خرجوني بهاي اللعبة احتاجك ما اشبع مني يبوك الكل خذ حتى فوتي ترتاح وتحرقني اقاتل احرق السر فرقاتي اعشق انك يعيشك جاهي وشو ما عندك افضل وحدك لو انت بدروبي وحدك اقنيه بستي ووقف السحور لك موتي لك موتي وموت كل قوتي نيتك حتى تشوف اتمنى النور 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 داخل بهاي الساحة مو شايف قدامي الوجه حامل بايدي مقلاية سامع حوالي صوت يا فهد جبت الشلبومي هذا لاعب ولا بوي ما عليك راح ارسله شوت احنا ملوك الساحة هون بصدم داخل بوجي يطلع قدام التيم ما بداعي حتى احكي اقلب عليها واطيها تلقى الشلهومي يا جاك زن واحد ما يتكنى اكسب ام الاشتباك جاي من ثاني اضرب اذان المستمعين اثبتت انت غابي لما بتيمي تستهبي لكن نسوي في كمين بعد هاي الجولة شوف من بدك تستعين بس ما تمسكني وانا قناص السكوات لو شفت بألف نفق او تسكر الف باب خافوا من اسمي كأني مكافحة ما في شي يصعب علينا والصعب حنا لها جاي من ثاني اضرب اذان المستمعين اثبتت انت غابي لما بتيمي تستهبي لكن نسوي في كمين بعد هاي الجولة شوف من بدك تستعين